Salam alaikum. اليوم غادي نشوفوا la gestion des dépôts, soit في les achats, soit في les transferts entre dépôts, ولا في la vente, même في la production. Donc الحاجة الأولى اللي غنشوفوا واش عندنا كوم ديبو، نروحوا لا ليست دي تيير، نروحوا هنا لا فامي ديبو، ها هي لا، عندنا ديبو بار ديفو اللي حنا رانا دايرينه بار ديفو في اللوجيسيال، في لا كرياسيون ما نجموش نمحو هذا، il faut pas le modifier ni le code à part la raison sociale هذه تنجموا تبدلوها معليش تنجموا تبدلوها مي لو كود faut pas le toucher sinon غادي يصرى ان بروبليم في اللوجيسيال. دوك انا غادي نزيد ان اوتر ديبو هنايا لا فامي ديبو تاعي، ندير نوفو، نجي هنايا ديبو نسميه ديبو 2 وندير انجستري، كيما نجم نزيد ديبو 3 وندير انجستري. هاي لا هما لا عندنا 3 ديبو. دروك لوتيليزاسيون تاعها نروحو باغ اكزومبل في لاشا، نروحو البون دو ريسبسيون، عندنا هنايا باغ اكزومبل عمر، على هنا عندنا في لالين عندنا هنايا ديبو، ها فوالا نحوسو عليه هنايا مراش خارج، نجي هنايا لا بتيت فلاش ونحوس هاي لا ديبو ونخرجه. شتو اللوجيسيال نفوتهم لي على ديبو بار ديفو. انا نجم هنا ندير موديفي، نقول له لا هاد لو برودوي الخطره من شريناه شفناه حطيناه في ديبو 2. هنا راكم تشوفوا هنايا الأ درنا 60 بياس راحت للديبو بار ديفو. هادي 60 بياس كاين هنايا غير 50 اللي راحت للديبو بار ديفو، 10 الأخرى 10 الأخرى نجيو هنايا كونتيتي ندير 10 راحت ديبو بار ديفو. كل وحدة وين راحت؟ على ديبو، راحت ديبو بار ديفو، نجي هنايا ونقول لها راحت لديبو 3. دروك هنايا قلنا له 50 بياس راحت لديبو بار ديفو و 10 بياس مشيناها راحت لديبو بار 3. صافي ندير انجستري. دون لو كا وين ندير ان بون دو ريسبسيون جديد ولا نيمبورت كال بياس il vaut mieux من البداية نخير باغ اكزومبل كيما هنايا عمر، هنا من البداية ندير باغ اكزومبل هاد البون دو ريسبسيون راني جبتوها ديريكت لديبو 2 ونسيزي هنا لي زارتيكل. شوف غادي غير ندخل الارتيكل غادي يكتب لي ديريكتومون ديبو 2 ما يديرش ديبو بار ديفو. دون لو كا وين غلطتو في الديبو هنايا ما بدلتوش من البداية وجيت هنا بدلت، هنا من غادي تبدل ما غاديش يبدل لك لي لين راك تعاود نتايا تكوريجيهم مانيوالمون. دونك نروحو باغ اكزومبل بارتو ميم هنايا ستوك باغ اكزومبل في لانفونتير، ها لانفونتير هنايا نجم نقول له عندي تال ارتيكل فيزيكمون ها شحال لقيت ديبو فلاني، نجمو نبدلو هنا الديبو ونجمو نخيرو الديبو تاعنا من البداية هنا. في البون ليفغيزون لا ميم شوز، هاولا نروحو اليوسف هنايا، هاولا هنايا نلقوهم راحو قاع ديبو بار ديفو، هاولا نخرجو الديبو تاعنا هاولا ديبو بار ديفو. دوك هنا كان ندير موديفي كيما هضرنا قبيلات وندير ديبو 3 ما غاديش يجي يبدلهم لي هنايا. دونك هنا سي ترو طاغ، الا قلي ندخل بالواحد ونحولهم ديبو بار ديبو بالواحد، مي سينو الفالي من البداية ندير ديبو 3 وهو يعمرهم لي ديريكتومون هنايا. لا برودكسيون لا ميم شوز، لا برودكسيون ندير نوفو، هاد لو برودوي تاع لا ماتيير بروميير نقول له ديره لي في ديبو باغ اكزومبل ديبو 3 ولا ديبو 4 كيما هنايا صح ادخل ديبو بار ديفو، مي لا كومبوزيسيون تاعه نجيبو هنا لارتيكل لا كومبوزيسيون تاعه نقولوا له ديبو لا اللي استعملناه c'est un autre dépôt. دروك نشوفو par exemple le transfert entre dépôts. عندنا هنايا stock gestion dépôt ونروحو transfert stock. باش تفهموا غاية ليكزامبل نروحو هنايا لا ليست دي زارتيكل، ندير هنا رافريشير، شو هنايا راهي مكتوبة ديبو، دوك هنا عندنا اون كونتيتي، غادي نجي هنايا شوفوا لي ديبو اللي صنعناهم جدد، هادي توس تعطينا كاع ستوك جلوبال، دينا بار ديفو ها هو عطاني لي كونتيتي ديبو 2 ها هو لا، و ديبو 3 ها هما لا، ما كانش ديبو 3
ما فيه والو. ولا فيه ما فيش كونتيتي تاعه فيد. هذا 50 ديبو بار ديفو. هنا لا توتاليتي صح. غادي نديرو ديبو بار ديفو. راه عندنا هنايا 570 و ديبو 2 فيه 0. غادي نقلبو غير هاد الارتيكل هذا A1 نترونسفيرو منه 70 بياس. شا ندير؟ نجي هنايا ستوك جيستيون ديبو ترانسفير ستوك نوفو. هنايا خير لو ديبو سورس وهنايا ديبو ديستيناسيون. ديبو سورس تاعنا سي ديبو بار ديفو و ديبو ديستيناسيون هو ديبو 2. وغادي نعيطو الارتيكل تاعنا A. نقول له دير لي 77. هاي لا وندير هنايا انجستري. ديجا غير هنايا في لا لين غادي تشوفوا هنايا ديبو سورس ديبو ديستيناسيون لا ميم شوز. هنايا كان تغلطوا وبديتوا لا سيزي لي لين ما يعاودش يتبدلوا. الا تعاودوا تبدلوهم بالواحد. نخرج هنايا نروح لا ليست ديزارتيك ونديرها فريشير. نكليكي هنايا توس. راكم تشوفوا هنايا كانت قبيله 577. نروح هنايا ديبو 2 هاي 77. هاتو نعاود ندير توس. نديرو توس هايلا 570 ديبو بار ديفو ولات 473 و ديبو 2 77 خاطش نقصنا منه. راكم تشوفوا هنا نقصت لا كونتيتي. والانفيرس هنايا درنا هنايا لو ترانسفير من ديبو بار ديفو لديبو 2. نجمو نديرو نوتر بياس من ديبو 2 للديبو بار ديفو ولا من ديبو 2 لديبو 3 من ديبو 3 لديبو 2 كاع لي سونس. وهنايا نجمو هنايا تشوفوا هنايا عندك لي موديل دامبريسيون. هاولا هنايا نخيرو هذا نون فالوريزي. هاولا هنايا كونتيتي. عندنا هنايا تانية نوتر موديل نون فالوريزي. سي ان اوتر موديل فيه لو كود ارتيكل وفيه لا سيناتور. لا سيناتور هنايا شيف ديبارتمون شيف ريسبسيون ماغازان. هنا نون فالور. هنا تاني هنا فالوريزي. هنا فالوريزي تشوفوا لا كونتيتي لو بري. هنا تاني فالوريزي. هلا شالا لي موديل مختلفين كل موديل شافيه.